السلام عليكم. نهار جديد وفيديو جديد، نتمنى يلقاكم هذا الفيديو بصحة جيدة. اليوم غنشارك معكم غريبة البهله، يعني الحلوة ديال التزمان، يعني اللي كتجي زوينة وكتجي يعني بدون بيض، بدون شحال من حاجة، وكتجي غزاله، كيبغيوها الكبار كيبغيوها الصغار، كلشي كيبغيها، يعني مع القهوة مع اتاي، يعني كتجي غزاله. عندي هنايا ندوز معكم المقادير. عندي 5 الكيسان ديال العنبه ديال الطحين. انا شوفوا انا كندير فيها مع راس نقول نص معلقه صغيرة ديال الخميره ديال الخبز باش كنعجنوا الخبز، وهنا درت فيها الملحة على حسب الذوق، الملحة المهم شوية وصافي، كما كنقولوا كنعلو الشيطان، كنديروا شوية ديال الملحة. تبعوا معايا وغتشوفوا المقادير كاملين وكتجي ناجحة وكتجي غزاله. عندي هنا sachet ديال vanille. انا كندير المقادير وانا كنقولهم لكم راها كتجي واعرة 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 غزاله. عندي هنا كاس ديال السكر glacé، هذا السكر glacé اللي كنغربل فيه دابا. عارفين السكر glacé تيكون تيتحبب شوية، الا خليتوه في ضاده تيتحبب. عبرت كاس تاع العنبه. انا نقول عندي نص كيلو ديال الطحين، حيت الكيسان هكايا ديال يعني 9 الكاس ونص تيكون الكيلو تاع الطحين. انا درت 5 الكيسان، 5 الكيسان يعني طحين رطب، ماشي شي طحين، المهم طحين رطب. والنوعيه راه اي واحد داير النوعية اللي كيعجن بها راه يديرها. عندي هنايا 2 شاشيات ديال الخميره، جوج، عندي جوج. غديروا كيلو غديروا فيه 4. الا غديروا مثلا كيلو ديال الطحين غتضعفوا هاد المقادير هادو اللي مثلا انا اللي درتهم قبالتكم غادي نضعفوهم، غديروا يعني كل حاجة منها 2. عندي هنايا نص كاس جلجلان منقيه، غاسلاه ومنقياه ومخلياه. انا كنحطو ديما، كنحط الجلجلان كندير به شحال من حاجة. عندي هنايا الزبدة البلدية يعني ديال البقر، فهمتيني. انا حطيتها حدا الفران، حدا الفورنو، كنت رادة الكوكوط وحطيتها حداه باش تسخن شوية، باش تطلق ليا، باش تولي بحال شكل البوماده. الا كانت عندكم قاصحة دوبوها عبروا كاس لاروب، كاس يعني محيد منه غير شوية تاع الزبدة، فهمتيني، يعني كاس لاروب ديروه فيه. كان كيلو ديروا كاس ونص زبدة دايبه. المهم انا في الزبدة هذه درت عيني ميزاني، حيت انا زيت عبر المعلقة، راكم شفتوا معايا زيت عبر المعلقة، حيت اصلا الزبدة ديال البقر كتكون ميدومه، ماشي بحال العلبات الباطات الاخرين. كاينين اللي كيكون ما ميدومش، كاين اللي كيكون فيهم اكثرية علمه، ولكن هذه راها ميدومه، هذه يعني فيها ليدام صافي. وكنبقى دابا هادو هما المقادير انايا درتهم، غادا نبقى نعطيها الدلك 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 هنايا حتى كتولي تعجن راسها. كندلكها ونغطيها بواحد الميكا ونمشي نقضي شغلي. الا عندي شي شغل شي حاجة نديرها هكا كنمشي نديرها وكنرجع ليها عاوتاني، كنلقاها ودات كتعلق، بدات كتجمع، يعني بدات كتجمع في راسها. وما تكثروش ليها الزيت بزاف باش ما تخرجش لكم، تولي يعني الزيت خارجه منها، فهمتوني. ما تكثروش فيها الزيت بزاف. المهم تجمع، دلكو بعدا مزيان، هي راه الدليك تيجمعها، راه ماشي عيد تحلبلوها بحال هكا تقولوا ما بغاش تجمع لينا صافي خصنا نزيدو المقادير، نزيدو الزيت ولا نزيدو الزبدة. لا، دلكوها، عطيوها بعدا حقها في الدليك. هي راه قد ما دلكتوها قد ما كتجي ناجحة وكتجي زوينة. هي راه ماشي بحال الحلويات الاخرين، غريبة البهله ماشي بحال الحلويات الاخرين. المهم هذه الطريقة هذه ديال الناس زمان واللي كانوا تيديروها وكانوا تيطيبوها غير في الفران البلدي، غير ديال العواد. ما دابا راه ولاو بزاف اللي مابقاش كاع تيطيبوها في ديال العواد. هذه هي طريقتها الاصلية، كتجي ناجحة وكتجي غزاله. وراهم تيكبروها عشي شوية وما كطيبش حتى معوضه، يعني مقاده، كيبيعوها ب2 دراهم الوحيدة، وكتصايبوها هكايا. تشوفوا تبارك الله شحال تخرج لكم من وحده، كتخرج تبصيل. مرة دوبلتو المقادير خلاص تخرج لكم تبارك الله الخير والبركة. ونتمنى ان شاء الله الفيديو يعجبكم، وإلا عجبكم الفيديو ما تنساونيش من ال partage، من les لايكات، من اشتراكاتكم، من دعمكم ليا، من التعاليق وتشجعوني فيهم. الله يجازيكم بخير. راه بصراحة هاد المحتويات ديال الطبخ وديال داكشي نعسو، والله الا نعسو. انا بعدا منها قانت نشوف قانتي انا بعدا ناعسه. والله الا بغات شوية تفيق شوية توقد والو. بحال نقول هاد اليوتيوب ما تيدخل ليه حتى واحد، ما تيشوف القنوات حتى حد. ايوا حنايا غاديين معاه وصافي، حنا ولفنا دابا. انا المشكل ديالي انا هي ولفت دابا نحط، ولفت هكايا نهضر، ولفت فهمتيني. الا تعطلت بحال شي حاجة ناقصاني، الا تعطلت ما حطيتش بحال شي حاجة ناقصه، ما عرفتش علاش ولفتو. ما في الصراحة ما فيه ما يدار، كيبقى الصداع والمشاكل، شد ليا نقطع ليك، هذيك هي اللي ولات طالعه، والفضايح والعراو وبزاف د الحوايج هي اللي ولات طالعه. هما اللي ولاو القنوات يعني طالعين، يعني كيشوفوهم الناس عزيز عليهم داكشي يشوفوه، ما عرفتش علاش. انا داكشي ما البلاصة اللي كنشوف فيها انا المشاكل كنهرب منها، ما كندخلش ليها كاع. حاجة هاد الفيديو اللي ما ندخل ليه ما نستافدش منه ما تندخلش ليه. هانتوما شوفوا دابا بحال هكايا، هانتوما شفتوا انا عطيت هاد ليك مزيان، شفتوا انتما تشوفوا في يدي، ها شفتوا كنقد انا مثلا انا شاده لكم تنصور عي بيد وغنبطزها لكم عير بيد، ها شفتوا صافي. كنحط بحال هكايا في الطاوه، ها شو تشوفوها بحال هكا، شفتوا كيفاش دايرة، كنهزها وكنعجنها كنديرها في يدي كتجمع. ما تقولوش زعما راه ما غتجمعش لكم، غادا تجمع لكم وغادا تجي غزاله. ها انتم شوفوا كيفاش درت لها هنايا في الطاوه، غادا نديها للفران. شوفوا الفران عاوتاني دورها في الفران كيفاش كتجي، راه تقدروا تدخلوها بحال هكايا وتجيكم سمكة، فهمتوني، ما تفرقع لكم حتى شي حاجة. الفران يكون سخون قبل وتدخلوها، الفران يكون شاعل من الفوق ومن التحت، يعني فهمتوني، ديال الضو يكون شاعل مزيان. كتدخلوا ديك الحلوة كطفيو من التحت. بالنسبة للفران ديال الضو كنطفيها هكايا من التحت وكنخليه يبقى شاعل عين من الفوق ديالي على الوجه ديالي، على الوجه صافي. كنخشي الطاوه على الوجه، كتبان لي على الوجه تتفرقع ماشي بزاف، كنبقى حاضياها هادوك 5 دقائق ولا 10 دقائق كتبدا تفرقع هي داغي. كنهبطها لتحت، يعني كنشعل عليها من التحت وكنقص الضو، يعني كنقص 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 كنخليها شوية، فهمتوني، كنخليها شوية وكنخليها كضرب نص ساعة، ساعة الا ربع، تتبان لي تحمرت على خاطرها. كنقص تنقص، وهذيك الحلة اللي كنحل الفران بحال قلتي داك النفس، داك الزمت وداك الشيء تيخرج، كتبقى تطيب على خاطرها، هي كتبغي تطيب على خاطرها. ولكن المرة الاولى لا، كتبغي الفران سخون باش كتفرقع، عي كتاخذ تفرقيعه كتفرقع صافي، هبطوها لتحت وخليوها هكا على خاطرها كما كتشوفوا دابا هنايا، فهمتوني كما كتشوفوا. انا ما قربتش لكم الصراحة، ما هزيتش باش نوريكم مزيان كيفاش مشقره، كتبان دابا عي من البعيد شوية، راها كتجي غزاله غزاله غزاله، وكتجي طايبه من الداخل ومن كلها، وكتجي مفرقعه كلها مشقة. الا كليتوها كتقولوا هادي ديال الحلويات، يعني كيصايبوا الحلويات محترفين، وهي هكا عام. المهم حنا ما محترفين ما والو، حنا كنصايبوها على ديورنا وحنا عاديين، هذاك الشيء اللي تعلمنا من والدينا وهكذاك، من هذا ومن هذا وغاديين بحال هكذاك. حنا هادشي ما خدينا عليه لا ديبلوم لا جوج، كلشي كنديروه، ما مختصين حتى في شي حاجة، كلشي كنعملوه. الله يكثر علينا على خيرات ربي ورزق سيدي ربي فقط، ما كلشي كنعملوه. على ما كايناش وما قديناش عليها باش نشريوها وباش ندير، هذيك هي اللي صعيبة علينا فقط. الى فيديو مقبل.